السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ انا غادي نحضر معكم الطاجين. بقاو معايا وغادي تشوفوا الطريقه ديال الطاجين اللي غادي نحضر معكم. انا شعلت ليه على العافيه وخليته حتى يسخن مزيان، حيت كنت غسلته وكان فازك. داكشي علاش شعلت ليه العافيه ونخليه حتى يسخن. عاد غادي ندير الزيت. بقاو معايا وما تنساوش ابوناو في القناه اذا كنتو مازال ما مشتركين، وديروا لي لايك وشي تعليق زوين بحالكم، علاش لا. ودابا بقاو معايا وغادي تشوفوا الطريقه كيفاش غادي نحضر معكم الطاجين ديالي. جا زوين بزاف الصراحه. انا ما غاديش ندير شي كميه كبيره، حيت غادي نصاوبوا لشخص واحد. داكشي علاش دابا بعد ما سخن الطاجين ديالنا انا غندير الزيت. بعد ما غندير الزيت انا عندي هنايا البصله قطعتها شرائح صغار، شوفوا كيفاش. غادي نديرها هنايا باش تشحر وندير معاها اللحم. كل مره خاصني نحرك شويه، انا ما كيعجبنيش ندير الحاجه بلا ما نشحرها. كاين اللي كيدير الطاجين وكيدير هكا البصله ويدير فوق منها اللحم ويدير الخضار الفوق صافي ويدير يدير الماء. انا لا، ما نقدرش ندير بحال هكاك. انا خاصني ضروري نشحر اللحم ونشحر البصله ونشحر كل شيء، عاد غادي ندير الماء. خاصني كل مره نحرك شويه، نخلط الطاجين ديالنا. ونخليو اللحم حتى هو يتشحر مزيان. صافي نسدو عليه ونخليوه يتشحر واحد 15 دقيقه هكاك. خاصنا حتى اللحم ديالنا نقلبوه على الجهه الاخرى باش يتشحر مزيان. دابا غادي ندير القوق ديالنا اللي كنت سبق ليا نقيته وغسلته مزيان. ودابا غادي نديرو. انا ما غاديش ندير ندير بزاف ديال الخضره. انا غادي نكتفي غير بالجلبانه والقوق اللي غندير مع هذا اللحم هذا. انا ما لحقاش هاد الطاجين كنحضرو شخص واحد. الصراحه جا زوين بزاف، المذاق ديالو روعه وكل شيء جا طايب مع داك اللحم. اللحم ما كبرش بزاف ودغيا طاب. دابا غادي نديرو العطريه ديالنا. انا عندي هنايا الملحه والخرقوم وسكنجبير والابزار والتحميره اللي درت. انا غادي درت الماء يطيب، عاد غادي نديرو نمرق به. لحقاش الا درت الماء بارد مع الطاجين سخون غادي يهرس ليا الطاجين ديالنا. خاصكم ضروري الا بغيتو الطاجين يبقى لكم واحد المده طويله، خاصكم ما تبقاوش ديروا الماء بارد. صافي الطاجين ديالنا خدا ليا واحد ساعه ونص، وهو على عافيه معيله. وشوفوا تبارك الله طاب
كلشي طاب، جا زوين بزاف. شوفوا غير من اللون ديالو، من الشكل ديالو غادي تعرفوا باللي شوفوا اللحم ولا فتي، والجلبانه طابت والقوق حتى هو طاب. صراحه جا زوين بزاف. انا ما غادي نخلي، شوفوا الجلبانه طابت حتى القوق طاب. انا كنوري لكم. انا غنخلي فيه شويه ديال المرقه، لحقاش الطاجين هو كيبرد وهو كيزيد يشرب داك المرقه. انا ما كيعجبنيش ناكل كلشي يابس، خاصني ضروري نخلي فيه شويه ديال المرقه باش يجي زوين. شوفوا كيفاش جا زوين بزاف، المذاق روعه. الطاجين ديالنا صافي بعد ما وجد هو هذا. دابا غادي نتناولو. يلا بالصحه والراحه، نتمنى يعجبكم وتحضروه بهذه الطريقه هذه وما غاديش تندموا. شوفوا انا خليت فيه شويه ديال المرقه، ما هو غيبرد. بسلام عليكم.